هواي ناس تصمم صورة وتنشرها، بس شلون إذا هاي الصورة بدت تحكي؟ بعدك كل يوم تبحث وين راح الكتاب وليش ما وتنطق باسمك وتمثل شغفك. أني رؤى من دار النظم، واليوم ويا شاي و AI راح أراويكم شلون تحولون صورة ثابتة إلى شخصية رقمية تحكي عنكم وبأسلوبكم. صب لك استكان شاي وتعال أسولف لك. الأداة المجانية اللي راح نستخدمها اسمها هيدرا. الخطوات: 1. ترفعون الصورة، ترحون على موقع هيدرا، تضغطون Upload Image وتختارون الصورة الرمزية مالتكم، الصورة الثابتة اللي تمثل الشخصية. 2. تجهزون prompt لتحريك الصورة، تفتحون ChatGPT وتكتبون: اكتب لي prompt إنجليزي يحرك صورة شخصية بنعومة، يخليها تتكلم مع الصوت بتناغم وواقعية. ChatGPT راح ينطيكم نص، تاخذوا copy و paste بحقل الحركة بتطبيق هايدرا. 3. تضيفون الصوت. عندكم خيارين: الأول، إذا عندكم تسجيل صوتي تختارون Upload Voice وترفعوه. ثانياً، إذا تردون هايدرا ينطق النص تختارون Text to Speech، تكتبون النص اللي تريدون الشخصية تتكلم به وتختارون صوتا من المكتبة مثل Arabic Female أو أي صوت يعجبكم. 4. توليد الفيديو. بعد ما ترفعون الصورة زائد prompt الحركة زائد الصوت، تضغطون Generate، والنتيجة فيديو احترافي حقيقي، صورتكم تنطق وتوصل فكرتكم وكأنها حقيقية. دار النظم مو مجرد برمجة، هي السيادة الإلكترونية بصنعتها، كل نظام به بصمة. اليوم دار النظم تساعدكم تبنون هويتكم الرقمية. سيادتك الإلكترونية تبدي لما صورتك تحكي بلسانك. بالحلقة الرابعة نضيف الحركات التفاعلية وال graphics. نشوفكم. السيادة الإلكترونية تبدي من صوتك. الله معاكم.